بك يا سيدي يا حبيب الله رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين يا فتاح سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على نعمائه الشاملة وآلائه الكاملة والصلاة على سيد الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله المجتبى اعلم